مين انتي؟ وليش فايتة لهون؟ أنا جيت لهون لحتى ناديلك، المدام فروشلي كان بدها إياكي. المدام فروشلي؟ بس هي نبهتني إنه ما خلي الأستاذ نارين لحاله هون. إيه، لهيك أنا إجيت، المدام فروشلي قالت لي خبرك مشان تنزلي لعندها. طيب. اختي، أنا رح وقف برا. الو. اختي جوا هلا وعم تطعمي ساري، قلت للممرضة تنزل تشوف المدام فروشالي، حاول انك تلهيها. إذا شافتها فروشالي كل خطتنا رح تخرب، ساوي أي شيء مشان ما تشوفها. ماشي. عفواً. حضرتك ممرضة الأستاذ نارين؟ ايه أنا. المدام من شوي قالت لي إنه خبرك تروحي على المطبخ وتاكلي وجبتك. بتعرفي الكل اليوم مشغولين بالضيوف اللي هون، لهيك ما قدرت تخبرك، وحتى ما قدرت تبعتك بكير، لهيك تركت لك وجبتك هون. تفضلي. طيب، شكراً.